Lesson 1. The Arabic alphabet. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف. Lesson 1. The Arabic alphabet. كاف لام ميم نون واو هاء همزة ياء يا. Exercise. باء شين ميم ألف تاء عين حاء همزة فاء زاء ياء قاف دال ظاء لام ضاد يا سين كاف صاد واو ذال نون راء غين طاء خاء هاء جيم ثاء. Vowel marks. In Arabic, كسرة, double كسرة, and vertical كسرة are below the letters, and other vowel marks are above the letters. فتحة كسرة ضمة double فتحة double كسرة double ضمة vertical فتحة vertical كسرة inverted ضمة سكون شدة مد مد. Exercise. inverted ضمة ضمة مد double فتحة سكون فتحة مد كسرة vertical فتحة vertical كسرة double ضمة شدة